شلون بدي حلها؟ ريان؟ شو صابك؟ مين سوى فيكي هيك؟ انت طلع هاي الحالة، انت وصلتني لإلها، انتقامك هو وصلني لهون. طلع. اتركنا بحالنا، ما كفاك كل هالشي؟ اطلع من حياتنا لنعرف نعيش ميران. أصلاً أخذت يلي بدك إياه، اترك عيلتي بحالها. ريان، لطخت اسم عيلتي، لطخت اللي شرفي ودمرت حياتي وحرقت قلب أمي وأبي. ما بكفي؟ ولسه بدك أملاكنا كمان، رح تحجز عليهم؟ جدي عصب مرة تانية وجن جنونه عشوي، كان رح يخلص علي. هلأ نجحت، ما انطفت النار يلي بقلبك، ما وصلت للهدف تبعك. يا ريت متت لما نطيت من الجسر، يا ريت يا ميران لو انك قوصتني بنص راسي هداك اليوم لما تركتني بالكوخ، احسن ما عم موت بكل يوم 1000 مرة. موتي هو الحل، وهيك الكل بيرتاح. ريان، شو عم تقولي؟ خد يلا قوصني، قوصني وريحني من هالعذاب، بترجاك اقتلني، وهيك حقدك وكراهيتك وتارك بيروحوا معي على القبر وبيندفنوا معي تحت الأرض. يلا يلا اقتلني ميران مشان الله، قوصني يلا. إذا أنت بتموتي أنا بموت، إذا ريان مو موجودة ميران ما له وجود. ولك لا تلمس بنتي بإيدك الوسخة. ريان حبيبتي، يا قلبي، مشان الله خليه يقتلني بابا، بترجاك. لا يا بنتي، أنا بموت ولا تنأذى شعرة وحدة من راسك. هذا الحل الوحيد لتنتهي هالمشاكل. رح تنتهي يا بنتي. رح تنتهي. الصبح قلت لك اني بكرهك، وقلت لك انك عدوي يا ميران، وحذرتك لبقى تقرب منا وبعد عن حياتنا. طفي هالنار يلي شعلتها بعيلتي. بتنبسط لما تحرقها لبنتي؟ أنا ما عملت شي. لا أنت، هي عملتك، رح تدفع الثمن. أنا رح أرجع الحياة لقلب البنت البريئة يلي أنت دمرته ميران، ورح أعطيها جناحات كمان بدل يلي أنت كسرته. وشفافها يلي عم ينزفوا دم بسببك أنا رح خليهم يرجعوا يضحكوا كمان، عم تفهم؟ أنا بنفسي رح أعالج كل جروحها لبنتي واحد ورا الثاني، بس بالأول لحتى خلي بنتي تضل عايشة أنا لازم أقتلك وأخلص من شرك يا ميران أصلان. بنتي، انت كل يوم عم تموتي بسببه لهذا الكلب. خليني خلصك من هالعذاب نهائيا. ما فيك تقتل حدا ما موجود أساسا. ريان، ريان.